السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم وصفة سهلة وسريعة وبنينة، كل عائلتي تحبها. على ورق الطهي نضع ال fromage râpé من نوع شيدار، نستفو البطاطا تاعنا على شكل شرائح، ثم نقلو البصل تاعنا، نزيدو له ال dinde او لحم مفروم، نزيدو له ايضا فلفل اسود، شوية تاع ملح، نقلو مليح، ثم نضيفو الخضر تاعنا اللي هي حبه فلفله خضراء وحبه فلفله حمراء، نقلو مليح. بعد ما دخلنا البطاطا تاعنا مليح في الكوشة وطابت طرية، نوضعوا دروك الحشو تاعنا على البطاطا بطبيعة الحال ونلفوها غير بشوية. ثم نزينوها من الفوق بال fromage râpé والقزبر وندخلوها للفرن حتى يذوب الفرماج تاعنا. كانت هذه وصفة اليوم، إن شاء الله تجربوها، ورمضان كريم، حتى نتلاقاو في وصفة أخرى إن شاء الله.